الحمد لله، أنا جد سعيدة بالتتويج ديالنا بكأس عصبة الأبطال. التتويج غالي علينا بزاف، وكنهديو لجميع الجماهير العسكرية والجماهير المغربية اللي كتساندنا دائما. وأنا سعيدة كذلك بالتتويج ديالي كأفضل حارسة في هذه الدورة. هذا جاء بعد واحد العمل كبير داخل النادي مع اشتغال مع المدرب ديالي السي محمد الزنيبي مدرب الحراس. هذا التتويج جا بعد العمل كبير ومجهودات كبيرة مع المدربين، وكنا مستعدين لهاد المنافسة، والحمد لله ربي ما خيبناش. كنا كنقدموا كل ما لدينا في رقعة الميدان. كنتمنى أننا نكونوا قدمنا طابق كروي كيليق بالكرة النسوية، وأننا شرفنا الراية المغربية.